الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. الحمد لله وشكر لله رب العالمين مهدي الإنسان هذه الصراط المستقيم لا يحيط علمه صافه ونعمه قد أوانا علم ذاته وجوده المقيم. إنه قد قال صلوا سلموا على النبي خاتم الرسل محمد على خلق النبي. يا لطيفا بالعباد لطيفا بناقيا شر حاسد وكفر وشيطان الرجيم. خمم مقصودنا في ذا المكار يا علي آتنا فتحا مبينا والنوال المستديم. نور اللهم محيا عي وطننا الجديد بالنباتات ونسمة وبنيان النميم. وانفجار عين العدو منه دائما والندى غيد مريه والنسيم والنعيم. واجعل جميع الخيرات دوما انبتا فيه اسجار السروال والظلال يا كريم. سلما ويا سلام من حرارة الرياء في بقرها ونزيها ومن ريح النقي. واجعل اللهم ذرياتنا اهل التقى والزكاة الغطاعة الأمان يا حليم. والفصاحة البلاغة الديانة الغنى والرباع في تجارة ذوي قلب سليم. أهل حكمة وعلم واتفاق بينهم في أمور الدين والدنيا وإحسان جسيم. وادفع الأمراض عنا واجعلنا سالمين واكشف البلاء والغلاء عنا يا حكيم. كل نجع صاحب الشجاعة المحمودة والسماحة العفافة الحياء للنعيم. قد رفعنا بالرجاء كفنا يا ربنا كلنا بما دعونا واعف عنا يا رحيم. قد رفعنا بالرجاء كفنا يا ربنا كلنا بما دعونا واعف عنا يا رحيم. قد رفعنا بالرجاء كفنا يا ربنا كلنا بما دعونا واعف عنا يا رحيم. يا سميع يا قريب يا سريع يا مجيب فاسمع دعانا بسر ذاتك القديم. منبع الجود محمد إمام الأنبياء آله وصحبه وقطبنا غوث النعيم. صليا وسلما على النبي الهاشم أحمد والآل والأصحاب التابع القويم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. فخر الدين فخر الدين فخر الدين ولي يا ولي الله ربي فخر الدين ولي. قد منعك قلب دور في ذياجا مستدل للأنام فخر الدين ولي. قد ظهرت للأنام في المنام لقبوك بالفقير فخر الدين ولي. جد صاحب الخطيب قد رآك مسجدا تصليها بفخر الدين ولي. لا علم رعيانا لا مناما شخصك اللطيف ليلا فخر الدين ولي. اتغشى نازلات قد رأوك درت بالسكاسر فخر الدين ولي. داعيا لرفعها عن الحباب راحما بهم معينا فخر الدين ولي.
كنت للأهالي كنزا غير نافي شافعا للناظرين فخر الدين ولي نال من ترج فيك الصالحات من جبيل ظن فيك فخر الدين ولي واض منك فيض فياض على من رام كسب عجب الغير فخر الدين ولي مبدع لقرية حللت فيها مطلب للناس منك فخر الدين ولي والذي نفسي بأيديه لقلبي مستهل لقاك نوما فخر الدين ولي رؤيتك في المنام مستزيد في الوداد واليقين فخر الدين ولي نظرة من نظركم إلي فخري فالشهود الاستناد فخر الدين ولي سيدي ومرشدي عني أنت وأن أرضى عني أرضي فخر الدين ولي لازم أن تونس الغريب مثلي إنني من خادمك فخر الدين ولي قال ذو البصيرة العزيز شيخي أنت من أهل الذوات فخر الدين ولي طول عمري قد مضى في الواهيات والتراغي كيف أنجو فخر الدين ولي مثلكم إن لم تعن فمن يعين نحن أقرب الجيران فخر الدين ولي لا سبيل للنجاة غير عافي أحمد والأولياء فخر الدين ولي إنني في ظلمة أنت الشهاب تستدير دار قلبي فخر الدين ولي أنت كامل مكمل لطيف فخر الدين ولي فيضة من فيضك الجاري أفضيها مرة علي فضلا فخر الدين ولي وسط شرب كاس حب العاشقين لا أغالي بل يرد فخر الدين ولي قم بنا وبالعيال كل حافي حامل يمغني البلايا فخر الدين ولي وانصرننا على العداء عونا وافتحن أبواب خير فخر الدين ولي بارك اللهم فينا نستعين من سواله السعيد فخر الدين ولي قلبي افتح للحضور والشهود فيك أبني وبك أبكي فخر الدين ولي أنت مولانا القدير والجدير مستجاب للدعاء فخر الدين ولي ربي آمين ثم آمين ثم آمين بالنبي عليه وفخر الدين ولي والصلاة والسلام الناميان ما دعا الداعي تجاه فخر الدين ولي قائما وقائدا على السبيل أحمد وآله وفخر الدين ولي أولا وآخرا الحمد لله ملهم الأبيات مدعو فخر الدين ولي.